أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن عليا حجة الله. أشهد أن عليا ولي الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، حي على خير العمل، حي على خير العمل. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن أمير المؤمنين علي ولي الله، أشهد أن أمير المؤمنين علي حجة الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، حي على خير الأمل. كمثله شاء وهو السميع البصير. وهذا شهر عظمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور. وهو شهر الذي فرضت صيامه عليه. وهو شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وجعلت فيه ليلة القدر وجعلتها خيرا من 1000 شهر. فيا ذا المن ولا يمن علي، من علي بفكاك رقبتي من النار. فيما أنت من علي وادخل الجنة
برحمتك يا أرحم الراحمين. صلوات. اللهم إنا نسألك زيادة في العلم وبركة في الرزق طولا في العمر توبة قبل الموت وراحة عند الموت ونجاة من النار ودخول الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليك نبي الله، السلام عليك رسول الله، السلام عليك حبيب الله. السلام عليك حجة الله، السلام على علي المرتضى وفاطمة الزهراء سيدة النساء العالم. السلام على الحسن والحسين سبط النبي الرحمة وسيد شباب أهل الجنة. السلام على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي الحجة القائم المهدي المنتظر. عجل الله تعالى فرج الشريف سهل الله تعالى مخرج الشريف جعلنا من أعوانه وأنصاره ومستشهدين بين يديه ورحمة الله على الشهور. وهو الشهر الذي فرضت صيامه عليه، وهو شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، وجعلت فيه ليلة القدر وجعلتها خيرا من 1000 شهر. فيا ذا المن ولا يمن عليك من علي بفكاك رقبتي من النار فيما أنت من علي وادخل الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. صلوات. اللهم إنا نسألك زيادة في العلم وبركة في الرزق طولا في العمر توبة قبل الموت وراحة عند الموت ونجاة من النار ودخول الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. كمثله الشاء وهو السميع البصير. السلام عليك حجة الله، السلام على علي المرتضى وفاطمة الزهراء سيدة النساء العالم. السلام على الحسن والحسين سبط النبي الرحمة وسيد شباب أهل الجنة. السلام على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي القائم المهدي المنتظر. عجل الله تعالى فرج الشريف سهل الله تعالى مخرج الشريف جعلنا من أعوانه وأنصاره ومستشهدين بين يديه ورحمة الله من الهدى والفرقان، وجعلت فيه ليلة القدر وجعلتها خيرا من 1000 شهر. فيا ذا المن ولا يمن عليك من علي بفكاك رقبتي من النار فيما أنت من علي وادخل الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. صلوات. اللهم إنا نسألك زيادة في العلم وبركة في الرزق طولا في العمر توبة
قبل الموت وراحة عند الموت ونجاة من النار ودخول الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليك نبي الله، السلام عليك رسول الله، السلام عليك حبيب الله، السلام عليك حجة الله، السلام على علي المرتضى وفاطمة الزهراء سيدة النساء، السلام على الحسن والحسين سبط النبي الرحمة وسيد شباب أهل الجنة، السلام على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي الحجة القائم المهدي المنتظر عجل الله تعالى فرج الشريف سهل الله تعالى مخرج الشريف جعلنا من أعوانه وأنصاره ومستشهدين بين يديه ورحمة الله وبركاته.